السلام عليكم. ان شاء الله اليوم غنديروا واحد لا فيديو على ليطا دو رابروشمون. كنت درت واحد ليكزارسيس في واحد لاباج ديال البلوك ديالي، وعدتكم بلي غنديروا لها لا كوريكسيون. دونك بان لي بلي قبل ما نديروا لا كوريكسيون غنديروا بعدا واحد الغابيل دو كور ديال ليطا دو رابروشمون افيك اون بتيت ابليكاسيون. بيان سور لابليكاسيون غتكون بلو فاسيل لان لوبجيكتيف هو اننا نفهموا شنو هي ليطا دو رابروشمون، شنو لوبجيكتيف ديال ليطا دو رابروشمون. عاد من بعد نقصحوا شويه ونصعبوا شويه باش نديروا ان اكزارسيس على ليطا دو رابروشمون. دونك اول حاجه لاش كتليق هاد ليطا دو رابروشمون. دونك قبل ما نهضروا على ليطا دو رابروشمون نهضروا على لو كونت بانك. لو كونت بانك توني بار لونتربريز. جينيرالمون شنو هو لو كونت بانك؟ كتعني لي زافوار اون بانك، يعني الفلوس اللي عندنا في لا بانك، وماشي دائما كتكون الفلوس اللي عندنا هنا عاوتاني، لان لو كونت بانك ماشي هو الكونت كاس. الكونت كاس دائما خصو يكون عنده، ما كيكون عنده الا ان سولد ديبيتور، يعني دائما تيكون كنسجلوا في الديبي اللي كيدخلوا وكنسجلوا في الكريدي اللي كيخرجوا. دائما الديبي كيكون كبر من الكريدي، هذا لا كاس. لكن لا بانك لا، لا بانك دائما لي زونكيسمون كنديروا في الديبي، ولي ريغلومون الفلوس اللي كتخرج كنديروها في الكريدي. ولكن حاله استثنائيه في لا بانك هو ان يقدروا يخرجوا اكثر ما كان لي زونكيسمون غوسو. هنا تتكون لا بانك عندها ان سولد كريديتور. واخا هنايا كتبان لينا لا بانك بلي دائما في الفكر ديالنا انها ستان كونت ديال لاكتيف. دونك البنك على بها كنلقاوها مره في لاكتيف، في لاكتيف كنلقاو بنك، وفي الباسيف كنلقاو بنك. دونك بنك ديال لاكتيف كتعني بان عندها ان سول ديبيتور، ستادير كو لي زونكيسمون سون سوبيريور، كبر من لي ريغلومون، يعني بقى لينا واحد لافوار. دونك ملي كتسمع كلمه بنك سول ديبيتور ça veut dire les avoirs en banque. بنك سول كريديتور يعني شنو كيتسنى لا بنك، وكنلقاوها دائما في التريزوري باسيف، كتكون في الباسيف. دونك شوف معايا الكونت بنك. هنا لي زونكيسمون غوسو، هنا لي ريغلومون افيكتوي. لو سولد كيكون ديبيتور c'est-à-dire que les sommes disponibles en banque، يعني ان لي زونكيسمون كانوا اكثر من لي ريغلومون. والعكس الا كان سولد كريديتور ça veut dire اننا لي زونكيسمون كانوا قل من لي ريغلومون. دون سو كا كنكونوا طلبنا ان ديكوفير، يعني لا بنك كتسنى الفلوس. هاد الكونت بانك اللي كنديرو حنا في لا كونطابيلتي ديالنا ديال لونتربريز، داكوغ، لا بنك حتى هي كتسجل علينا حنايا عندها، كتسمينا كليون. دونك الفلوس اللي لي زونكيسمون اللي كنغوسيو حنايا اللي كندخلو عندنا في الكونت بانك، في الكونت بانك ديالنا، لا بنك عندها سون دي ديت اللي كيتزادوا عليها. ولهذا الكونت بانك ديالنا عند لونتربريز كيكون المقلوب ديالو الكونت كليون اللي هما حنا عند لا بنك. نتمنى تكونوا فهمتوني. دونك جينيرالمون خص الكونت بانك اللي كنكونوا دايرينو حنا، هذه اللي ما كانش كاين اشكال. الا كان عندي انا الكونت بانك مثلا بنك بوبيلار ولا بنك كريدي دو ماروك ولا بنك جو سي با موا لا بنك اكس، الا كان عندي ان سول ديبيتور ديال 100، خص لا بنك حتى هي ملي تصيفط ليا الغولوفي يكون فيه 100. وهذه حالات سي راغ فين كتوقع. علاش؟ لان بارفوا كاينين دي زوبيراسيون كنكون انا سجلتهم ولا بنك ما سجلتهمش الى اخره الى اخره. المهم هادشي غنعاودو نهضروا عليه اون ديتاي. دونك هذا هو اللي كيهمنا دابا، هو الكونت بانك. دونك الكونت بانك هو واحد لو كونت اللي كنسجلوا فيه هنا لي زونكيسمون وهنا لي ريغلومون، ومن بعد كنحسبوا لو سولد. شنو هو ليطا دو رابروشمون؟ جينيرالمون لونتربريز كدير بيريوديكمون. ملي كنقول لك بيريوديكمون واش من شهر لشهر ولا تو لي 3 موا، كدير ان رابروشمون دو كونت بانك توني en comptabilité et le relevé bancaire reçu de la banque. اش كدير؟ كتشد الكونت بانك ديالها وكتشد الغولوفي وكتقارن بيناتهم، واش لي سولد بحال بحال، كانوا بحال بحال ما كاين حتى شي اشكال، كانوا مختلفين. دونك اش كتحاول؟ كدير ان رابروشمون بيناتهم. اش كتعني ان رابروشمون؟ هاد لو رابروشمون كتعني انها كتحاول تقرب بيناتهم حتى كتلقى لو ميم سولد. هما مثلا وحده لقينا فيها 100 وحده لقينا 120، دونك 100% ديك ال 20 راه كاين شي اشكال، يا اما زايده هنا ولا ناقصه هنا. المهم حتى واحد فيهم كاذب، خصنا نحاولوا نديروا ان رابروشمون. Donc, il vérifie la concordance des opérations comptabilisées dans le compte banque avec celles enregistrées dans la banque. اش كدير؟ كتقلب اوبيراسيون باغ اوبيراسيون. هو اللي غنديروا حنا اليوم. كتشوف هنايا وتشوف هنايا، تشوف في الغولوفي وكتشوف في الكونت بانك وكتشوف لي زوبيراسيون اللي مسجلين.
قلنا بان في لا براتيك غارمون تيكونوا ايغو، دائما تيكون كاين اختلاف. دونك ملي كيكون اختلاف اش خصنا نديرو؟ رابروشمون باش il permet à l'entreprise de relever les règlements et encaissements non enregistrés. كنشوفوا ملي كنديروا رابروشمون كيبانوا لينا شنو الحوايج اللي مسجلين عند لا بنك وما مسجلينش عندنا، وشنو هما الحوايج اللي مسجلين عندنا وما مسجلينش عند لا بنك. بيان سور اي اوبيراسيون مسجله عند لا بنك وما مسجلاش عندنا خصنا نسجلوها، ولوبيراسيون اللي ما كايناش عندنا يفو لا سينيالي لا بنك باش حتى هي تسجلها في لا كونطابيليتي ديالها. شنو هما لي دوكيمون اللي كنحتاجو باش نديرو لو رابروشمون بانكير؟ كاين لو كونت بانك اللي كنديرو في لا كونطابيليتي ديالنا، جينيرالمون الي تكستريمي كنجيبوه من الغران ليفر. ملي كنقول الغران ليفر سي لونسومبل ديال لي كونت ديال لونتربريز. حنا خدينا الكونت بانك، من بعد خصني ضروري ان رولوفي بانكير، اي تروازيامون خصني ليطا دو رابروشمون اللي درت ديال البيريود، مثلا اللي كنت غنديرها مثلا ديال لو موا. دابا حنا في لو موا مثلا لو موا ديال افريل، باش ندير الرابروشمون ديال الموا دافريل نحتاج تكون عندي ليطا دو رابروشمون ديال الموا اللي قبل منه هو الموا دو مارس. شنو هما لي زيتاب؟ لي زيتاب غنهضروهم دابا يعني بريفمون، من بعد غادي نشوفوهم ان كا براتيك. اول حاجه جو في ليتري لي سولد دو ديبار. اول حاجه خصني نطلق، خصني نشوف لي سولد دو ديبار واش بحال ولا لا. الا كانوا مختلفين اشنو خصني ندير؟ دائما روبيري كنرجع لي شاك. الا كانوا مختلفين كنشوف لي شاك اللي قبل من هاد لا دات. Sur le relevé bancaire, tous les numéros de chèque antérieurs, c'est équilibre généralement le solde. Donc généralement les chèques bancaires ont équilibré les soldes. Deuxième étape, litrer par double croisement les opérations. يعني مثلا اوبيراسيون اللي كاينه عندي عند لونتربريز وكاينه عند لا بنك كندير لها واحد كروه، كنكروازيها باش في الاخر دوك اللي بقاو ليا ما عندهمش كروه هما اللي خصهم يتعاودوا يتسجلوا. ايطابليغ ليطا دو رابروشمون. في ليطا دو رابروشمون كندير 3 المراحل. اولا كنبدا بلي سولد، دوك اللي كانوا مختلفين كنبدا بهم هما الاولين نحطهم، ومن بعد لي صوم كاع لي نون ليتري كنديرهم، اللي ما نديرش عندي كنديرها واللي ما نديرش عند لا بنك كنديرها. دونك نبداو بان اكزومبل دابليكاسيون. La SA Qasimi, spécialisée dans la production de produits cosmétiques, vous soumet les annexes suivantes. Annexe 1, relevé du compte bancaire. Le compte banque populaire tenu par la société Qasimi au 31/3/2018. Présenter l'état de rapprochement 31/3/2018. Comptabiliser les écritures de rapprochement nécessaires. علاش؟ لأن ملي كندير الرابروشمون كنشوف داك الحوايج اللي كانوا ما مسجلينش، دونك خصني نسجلهم في لي زيكريتور دو رابروشمون. عندي ان اكزومبل، عندي لو كونت لو رelevé du compte bancaire au 31/3/2018. هنا الا شفتوا لو كونت بانكير اش فيه؟ لو كونت بانكير كيبين ليا واحد لونسومبل دي زوبيراسيون، ولو سولد فينال عقلو مزيان هو 28090,50. دونك لا بنك صيفطت لي الغولوفي ديالي كتقول لي بلي عندك ان سولد ديال 28090. لكن ملي مشيت للكونت بانك ديالي انا بنك بوبيلير اللي خدامه به، لقيت بلي عندي ان سولد ديال 22558,50. شوفوا 22 ولا بنك كتقول 28. دونك اش خصني ندير؟ خصني ندير ليطا دو رابروشمون. نمشيو لي زيتاب اللي قلنا هضرنا عليهم قبيله. دونك نمشيو ايتاب باغ ايتاب نخدموهم اونصامبل. دونك اول حاجه قلنا قبيله شنو هي نبدا بلي سولد. شوفوا معايا لي سولد. دونك لي سولد هما هادو. دونك اش قلنا؟ عندي نفس لي سولد، دونك ما عنديش مشكل، لي سولد ما مختلفين. دونك هذا سي ان اكزومبل دابليكاسيون، ما غاديش نديرو مشكل في لي سولد. دونك اش قلنا؟ هنا كنبدا ندير واحد الكروه، هنا غنديرو هي هذه الكروه بحالها هذه، عاوتاني غندير لها كروه. دونك هادو بحال باش يبانو لنا مزيان غنديرو لهم هكا. دونك هادو كيف مزيان. شكون عاوتاني هذا حنا مسجلينها لا بنك حتى هي مسجلاها. بيان سور دائما تندير هاد الكروه هادي مزيان. دونك عندي 15000 هنا عاوتاني كروه، و
باش تبان لي ندير لها باردوني موا باش تبان لي ندير لها هكا. عاوتاني هنا ندير كروا، ها هي تري بيان. اش بقى لي؟ هاد سيميل عاوتاني كاينه هنا، طيها كروا، عاوتاني سيميل كاينه هنا تري بيان. الباقي لاحظ معايا هنا شحال من اوبيراسيون ما كايناش، كاين هادو ما كاينينش، كاينين مسجلاهم لا بنك، هاد الربعه مسجلاهم لا بنك حنا ما مسجلينهمش، وعاوتاني حنا عندنا واحد لوبيراسيون مسجلينها لا بنك ما مسجلاهاش. دونك واش خصنا ندير؟ هاد لي نون ليتري، هاد اللي كاع ما عندهمش كروه، انا هاد الصفر غير زدتو باش يبانوا لينا، كاع اللي ما عندهمش كروه خصنا نسجلوهم. دونك لا بنك ناسيه اوبيراسيون، ماشي ناسيه وانما كيكون المشكل غير الفرق في ليطات، وحنا ما دايرينش شحال من اوبيراسيون، 4 ديال لي زوبيراسيون تري بيان. دونك واش غنمشيو غنديرو ليطا دو رابروشمون. دونك ليطا دو رابروشمون شنو غنديرو؟ قلنا ليطاب الاولى اش غنديرو؟ غنشدو نبداو بلي سولد. لو سولد ديال الكونت اللي كنا عقلتو مزيان، تقدروا تفيريفيو ترجعوا تفيريفيو وتلقاو هي 22558. عند لا بنك باردون، عند لا بنك شحال عندها؟ 28090.50. دابا اول اوبيراسيون اللي ما سجلناهاش حنايا كانت هي ها هي 3740. دونك ها هي هنا نسجلها. دونك اللي عند لا بنك باش نتفاهموا مزيان، اللي عند لا بنك في الكريدي كنحطوها حنا في الديبي. دونك كاينه هاد لوبيراسيون، عاوتاني هاد لوبيراسيون ما درناهاش، هاد لي دو زوبيراسيون عاوتاني ما درناهمش تري بيان. دونك شحال من اوبيراسيون كنا حنا ما دايرينش، الا رجعتوها هما 4 هما 1 2 3 4. دونك حتى حنا هنا شحال سجلنا؟ 1 2 3 و 4. لا بنك شحال ما سجلاتش اون سول اوبيراسيون اللي هي ديال 2500 ديال ان شيك. جمعنا لو توتال ولا عندي توتال ديبي 27558.50، توتال كريدي 1968، solde rapproché 25590.50. La même chose بالنسبة le compte ديال l'entreprise tenu par la banque. Le solde c'est 25590.50. Donc هنا ملي درنا لو رابروشمون ولا عندنا لي ميم سولد. صايي دونك لي زوبيراسيون تيرميني. اش بقى لينا؟ غنديرو لي زيكريتور كونطابل. شنو هما لي زيكريتور كونطابل اللي كنا ما درناش حنايا؟ كاين اولا اوبيراسيون ديال فيرمون ا نوتر كونت، يعني ان دخلوا لنا الفلوس فاش في لو 29 3 شحال 3740. دونك هاد لي كونت هاد لي زوبيراسيون هادو فين خصهم يداروا؟ في الديبي ديال الكونت بنك. دونك ها حنا درنا بنك توتال هادي بلس هادي شحال عطاتني؟ 5000. هاد لي زوبيراسيون شكون اللي عطاني هاد لو فيرمون؟ سي ان كليون، ها هي جو كريديت كليون. l'opération الثانيه intérêt en notre faveur. دونك واش غندير؟ intérêt produit assimilé. دونك هاد لي deux opérations virement à notre compte. شكون اللي جاونا الفلوس من عند لو كليون؟ دونك جو كريديت لو كليون. intérêt en notre faveur، دونك كدير intérêt et produit assimilé. هي لا سوم دخلت لا بنك. هنا هاد لي مونطون هادو شنو هما؟ كيجيو في الكريدي ديال لو كونت بنك. ها هي بنك بالتوتال ديالهم 1968. هاد الفلوس اللي خرجوا منين خرجوا؟ كاين فراي اي كوميسيون، دونك لو كونت سي سيرفيس بانكير. كاين بريليفمون دو لا نوت تيليفونيك، يعني خلصنا التليفون، دونك فراي بوستو اي فراي تيليكومونيكاسيون. هذا هو الغابروشمون. هنا علاش ما درتش هذه ما كتهمناش حنا، هذه درناها غير باش نديروا لي سولد راهم ولاو بحال. اما هذه كتهم لا كونطابيليتي ديال من؟ كتهم لا كونطابيليتي ديال لا بنك. دونك حنا اللي كيهمنا شكون؟ كيهمنا لا كونطابيليتي ديال لونتربريز. دونك ها هي دونك لي سولد ولاو بحال لي سولد سون رابروشي. دونك سي تو سكي ليا كونسيرنون ليطا دو رابروشمون. الا كان عندكم شي تساؤلات ولا شي حاجه ما فهمتوهاش vous pouvez me la laisser في لي كومونتير، ديروها لي في الكومونتير. دونك نتمنى من الله تكون القضيه جاتكم سهله، وان شاء الله غدا ولا بعد غدا نصيفط لكم لو كوريجي ديال، انا غنعطيكم لو ليان ديال لو بلوك
خدموا l'exercice ومن بعد نصيفط لكم le corrigé. Et merci pour votre attention.